سيتي كوم بريفو ماتش ثالث في الفاز نتاع البلاي اوف هذه التوازيام ماتش في الستيام جور دونك سيرتينمون لي دوز ايكيب كانوا فيهم كيلكو جوار ناقصين حتى لي جوار اللي لعبوا لو توازيام ماتش سيرتينمون كنا نعرفوا اللي مش يقوموا بانكو ماتش سو لو بلان فيزيك على كل نحن استراتيجيكمون انا بريفيري اتوندر ليتوال في الزون نتاعنا ونفولي اسيي معناتها دو لي كونتر اتاكي شوز اللي نتصور اللي نجحنا فيها على الانسومبل دو ماتش ليتوال ne s'est pas créé beaucoup d'occasions, elle s'est créé deux occasions sur deux balles arrêtées mais plus l'occasion elle fait 45e minute mal le demi l'étranger Ali Rabbi Alimin ou Khalil a mal sauvetage mais réellement les occasions nettes qu'elle a l'espérance à l'image d'Akesh, à l'image de Driss, à l'image de Blayli en deuxième mi-temps, il a fallu manette deux parades ou voilà, trois parades Kbar men Balboli. Dommage s'il avait été blessé un peu plus tôt qu'on en a joué au marqué au bout, mais à la col, Mabouk et l'étoile, ou Inch'Allah, on se rachète pour les matchs GI. Les matchs GI, ممكن باش تكون انا درس باش الماتش وقت جايين نعرفوا كيفاش نتصرفوا والله حاجه باهيه اليوم معناها ما نعرفش ممكن صحيح ما ربحناش مي ان شاء الله مازال تروا ماتش في بلادنا ومسينا بين يدينا وكاو فما مباراه في وسط المباراه مع جمهور النجم الرياضي ما فما حتى مشكله هذا واحد خنت جو سوي بروفيسيونيل دونك جو ريسبكت مون ترافاي دونك كاو صحيح هزيمة قاسية مي هذيك الكرة يظهر اليوم لي زوكازيون واضحين جاو لينا احنا ما تمكناش باش نماركوهم هذيك الكرة قبلنا بونتو في وقت خايب برشا مي ديما الواحد ان شاء الله روسنا الفوق عندنا جمعية باهية وبقدرة ربي ماشيين لقدام وان شاء الله ان شاء الله نصير شامبيون في الاخر ان شاء الله الاخير بعيد عن الماتش فما عروض من بارما سمعنا بهم اسكو صحيح الحكايه ما عنديش عروض راني نخمم مع ترشي ديسبيرنس فات maintenant faut pas on va pas donner à cette défaite plus d'importance qu'elle le mérite on a perdu 3 points dans le temps additionnel maintenant il nous reste je préfère me concentrer sur les 3 matchs qui restent à Tunis et on va faire le maximum pour remporter nos 3 matchs inchallah il faut avoir les 9 points pour prendre le titre faut remporter match par match on a le prochain match inchallah dans une semaine et on va faire en sorte de le gagner pour remporter le titre نجم نقولوا اكثر من قاسيه للترجي الذي توصي في الدقيقه 96 كيبقى ترجي كونسونتري في اخر دقيقه تمارك الهدف هزيمة لعل نجم نقولوا لعل فيها خير تعرفوا لي ليسبيرونس تحب ديما تلعب سوبريسيون كنا نجم نقتلوا الماتش من الميتون الاول والماركي الغالب هذيك هي احكام الكره تو خسرنا لازم في الربح نعرفوا كيفاش نربحوا في الخساره زاد نعرفوا كيفاش من غدوه نبداو نحضروا الماتش الجاي ان شاء الله النقص اليوم في وسط الميدان خالد مول هي مجدي تراوي هو وحسين ركد هو اللي عمل الفارق اليوم خاطر رينا ليتوال اكثر اغلبيه الماتش يعني هي كي جار لو ماتش ثلاثه جولات اللي سميتهم عندهم قيمه وحتى حد ما شك في هذا هم حتى اللي لعبوا زاد عملوا اللي عليهم وعطوا كل ما عندهم وفيليسيتاسيون للي جون اللي لعبوا اليوم وان شاء الله من غدوه نبدا نحضروا الماتش الجاي نتاعنا ان شاء الله